بعد الفيديو ده انت هتتحول من حد بيخش على اليوتيوب ويكتب كيفيه تعلم اللغه الانجليزيه وكورسات انجليزي لحد عنده خطه واضحه وعارف هو بيتعلم ايه وامتى وليه. اي حاجه في الحياه محتاجه تخطيط، لازم اي حاجه في حياتك بتعملها يبقى ليها بدايه ونهايه وهدف. خلينا اديك مثال بسيط. قبل ما احكي لك القصه انا عايز اقول لك ان كده كده هيكون في بدايه ونهايه وهدف، بس هل انت اللي هتحددهم ولا هتسيب حد يحددهم لك؟ واحد قال انا عايز اشتغل وربنا يسهل، صاحبنا اللي راح يشتغل وسايبها على الله ده هيكون قدامه سيناريوهين. هو هيروح الشغل فهيحطوا له بقى اهداف وخطه، زي مثلا هات مبيعات ب 50000 جنيه الشهر ده، دي خطه ليها بدايه ونهايه وهدف. الهدف المبيعات ب 50000 جنيه والبدايه والنهايه هو الشهر ده. فيا اما بقى هيوافق ويتاقلم ان حد بيحدد له اهدافه وهيكون متساق بس مبسوط، يا اما مش هيلاقي نفسه بيحقق الاهداف اللي كان نفسه فيها فهيكتئب. يا اما بقى صاحبنا ده من الاول خالص هيخش يحدد هدفه، مثلا يقول انا رايح الشغل ده علشان اشتري ايفون. طيب الايفون ده بكام؟ ب 20000 جنيه. فادي النهايه. حلو، يعني كده الشغل ده ب 15000 جنيه فانا هشتغل شهرين واجيب ايفون. فادي البدايه والنهايه والهدف. فلما يبقى عندك البدايه والنهايه والهدف دول فانت كده بتحدد مسار حياتك وغالبا هتكون مبسوط. طيب جبت الايفون، عايزين بقى ننتقل لهدف جديد. عايز تجيب عربيه، العربيه مقدمها 100000 جنيه، يعني انا كده هقعد ايه ده؟ لا كتير قوي. فكده الشغل ده مش هينفع يجيب لي عربيه لان كده الفتره هتبقى كبيره قوي، البدايه والنهايه بعيد قوي عن بعض. فلازم اعمل حاجه جنب الشغل اجيب فلوس عشان اعرف اجيب العربيه دي. هشتغل فريلانسر، كده معقوله شويه لو اجتهدت شويه وسوقت لنفسي فممكن اعمل في الاسبوع $300، يبقى كده في اقل من شهرين يكون معايا عربيه. فلما تحدد بدايتك ونهايتك وهدفك هتلاقي الدنيا واضحه وعارف انت بتعمل ايه، وهتعرف هل الطريق ده مناسب ليك ولا تمشي في طريق تاني. فهي الحياه بقى بتكون مجموعه من الاهداف ليها بدايه ونهايه واضحه، فخليك انت اللي بتحط الخطه دي، ما تخليش حد يحطها لك. عربيه ايه وايفون ايه؟ يابا انا عايز اتعلم انجليزي. يعني انا يا عم محمود من غير الخطه دي مش هتعلم انجليزي؟ فلنتخيل الانجليزي ده زي المتاهه، 90% من الناس بتخش تجرب كل الطرق، فهتجرب تلاقي نفسك ماشي غلط وترجع من الاول وتحاول تاني وهتفضل في الدوامه دي. انت ممكن وانت بتجرب تلاقي نفسك بتعدي على الطريق الصح، بس لانك غرقان في التفاصيل ومش شايف الصوره الكبيره عمرك ما هتوصل. عكس اللي شايف الصوره من فوق، ده ممكن يكون بيبذل مجهود اقل منك بكتير جدا ولكن كل ساعه بيقدمها فهي في الجون. ده بيبقى عارف. ده مثلا بيحط خطه ان انا هبدا اتعلم ازاي اكون جمل علشان اعرف اعبر عن نفسي، بعدها اتعلم صوتيات علشان اعرف انطق صح وهكذا. لكن كل واحد بيكون مختلف عن التاني. خليني اقول لك ازاي تلاقي خطتك انت. انا ما ينفعش اقول لك اعمل 1 2 3 وهتوصل، لانك بخيل ومش عايز ننجح. لا، لان لو في 3 اشخاص بيتفرجوا عليا، واحد لسه بيبدا يتعلم، وواحد في نص الرحله، وواحد كان بيتفرج على افلام وبيعرف يتكلم بس محتاج بس يظبط النطق. الثلاثه دول كل واحد محتاج خطه غير التاني طبعا. لكن انا هقول لك على حاجه عامه تقدر تنفذها ايا كان مكانك في اللغه. جاهز تعرف السر اللي هيخليك تحط خطه تخليك توصل لبي 2 في 4 شهور؟ الخطه دي هتفهم منها ليه 90% من الناس اللي بتتعلم انجليزي بيفشلوا. رقم واحد، لان هم ما عندهمش وضوح، هم غرقانين في التفاصيل، فتلاقيه بياخد درس من هنا على درس من هنا وهو مش عارف هو بيعمل ايه اصلا. رقم اتنين، هم مش محددين مهام تخلص في وقت معين، فممكن تلاقيهم مره واحده كده فقدوا الشغف. فعلشان بقى تحط خطه محترمه تتعلم بيها انجليزي، اول حاجه هتحدد مستواك ونقاط قوتك ونقاط ضعفك، وتخلي تشات جي بي تي يديك الدروس اللي هتدرسها زي ما وريتك في فيديو قبل كده. فعايزك تحط الدروس دي كلها في تيبل وتكتب الوقت اللي هتبداها فيه والوقت اللي هتخلصها فيه، فكده بقى عندك بدايه ونهايه وهدف. خلينا اديك مثال علشان الدنيا توضح اكتر. انا مثلا هدرس صوت الث والذ والفرق بينهم. انا هبدا يوم الاحد واخلص يوم الثلاث. فمثلا هتقول انا يوم الاحد هتفرج على فيديوهات شرح للدرس واحاول اطبق عليه على قد ما اقدر، ويوم الاثنين هعمل شادوينج على الدرس ده، ويوم الثلاث بقى هعمل براكتس مع تشات جي بي تي. بعد ما تخلص الاهداف دي هتبتدي تخش في اهداف تانية. فحاول كل اسبوع يبقى ليك هدف او هدفين في كل قسم من اقسام اللغه اللي هم الفوناتكس والجرامر والفوكابلري. لو عايز بقى الاكسرسايزز بالتفصيل اللي هتستخدمها علشان تطور لغتك زي الشادوينج والتعليم بالمحتوى والمحادثات مع الاي اي، بما انك مش متابعني وما شفتهمش قبل كده هتلاقيهم في الويب سايت اللي في الديسكربشن، وبقى تابعني.